السلام عليكم، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. توحشتكم بزاف بزاف. اليوم جيت نشارك معكم بطاطا بالجبن اللي توجد في 10 دقائق. تكوني جيعانه ولا وجديها وضربي بالملعقه. نبدأ هنا، بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. هنايا عندي حبه تاع البصل، نقصها هنايا بالخدمي، نقصها في الكوكوطه تاعي، نقطعها كمربعات صغيره، واللي تبغي ديرها ترابيها في سكرفاج ديرها في اللي تسكرفجها في العيون تاعها الكبيره. هنايا نبدو، عندي المقادير: عندي كاس ماء، عندي واحد 6 حبات تاع بطاطا متوسطين، عندي 3 تاع الفرماجات، عندي 2 كيسان تاع حليب كما راكم تشوفوا، عندي شوية معدنوس، ما نكثروش بزاف. غادي نستعمل اليوم هذاك الملح اللي كنت خدمته معكم المتبل اللي فيه بزاف les épices وفيه الثوم وفيه بزاف فوائد. هنايا نكملوا هاد الحبة تاع البصله البنات ونقطعوها هكا مربعات. هاد البطاطا توجد قلت لكم في 10 دقائق، même توجديها للاطفال تاعكم كي يجوا من المدارس، قبل ما يجوا من المدرسة توجديها لهم، وراح تجي بنينه بالجبن والحليب، تحسبوا كريمة كي تكون كي طيب وتحطيه. هنايا بعد ما كملت هاد الحبة تاع البصل البنات، انا هاد البصله اختياريه، تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش، انا درتها غير للبنه باش تعطيني بنه شابه في البطاطا تاعي. ونقصو هاد البطاطا، نقصوها دوائر، واللي تبغي ديرها طويلة كما الفريت ولا تبغي تعدلها بهذاك القطعة تاع البطاطا اللي دير موجات، نتوما ولكم الاختيار، ولا تقدروا ديروها مربعات، ولا كل وحده والطريقة تاعها كيش تزوق الماكلة تاعها. انا اليوم فضلت نديرها هكا دوائر، و même تقدروا ديروها حتى اصناف ولا ابراج، ولا نتوما ولكم الاختيار. هنا نقطعهم كامل، نقطع هادو الدوائر. هادو البطاطا اللي عندي 6 حبات متوسطين، وانتم تقدروا ديروا 2 حبات كبار ولا ديروا 3 كبار، و même تقدروا تخدموا. انا اليوم عندي خدمت بالبيضاء، وانتم تقدروا تخدموا حتى بالبطاطا الحمراء، ما كاش مشكل. هنايا نكملوا البنات، نكملوا البطاطا تاعي، نديرها هكا دوائر كما تشوفوا. واليوم ما غاديش نستعملوا les épices، غادي نستعملوا غير الحليب ونستعملوا الفرماج. هنايا عندي 3 تاع السنات تاع الثوم، هنايا ما كانش كبار، كون اللي عندكم الثوم سن كبير ديروا واحد كبير فقط. انا اليوم عندي هاد الثوم الرقيقه، استعملت زوج، استعملت عفوا 3 تاع السنين صغار. قلت لكم ما تديروا. هنايا بعد ما كملت غادي نشعل الغاز تاعي ونحط فيه هاد البطاطا كما تشوفوا، نحطها مع هذاك البصل باش يديو لي البصله، البطاطا تدي لي النكهة تاع البصل. وانتم قلت لكم تبغوا ديروا البصل، تبغوا ما ديروش، لكم الاختيار. هنايا درتها فوق الغاز كما راكم تشوفوا، نقرب لكم مليح باش تشوفوا. دروك غادي ندير لها داك الملح المتبل، الملح المتبل اللي فيه الثوم وفيه التوابل، نحطها لهم هنايا ونخلط بالملعقه حتى كامل هذيك البطاطا تدي لي النكهة تاع الملح والتوابل، هذوك التوابل اللي في الملح. قلت لكم نحرك مليح باش هذيك البطاطا كامل تتملح لي بداك الملح كما هكا. ودوك ما ندير لها لا زيت لا والو، لاخاطرش غادي قلت لكم نطيبوها غير بالحليب والفرماج. ودروك غادي نبلع عليها الكوكيطه قد ما هذيك البصله تدي تطلق لي شوية ماء وتتجانس مع البطاطا تاعنا، ومن بعد نولي لها ان شاء الله. هنا نبلعها ونخليها ومن بعد نولي. هنا البنات بعد ما رجعت لها كانت كامل تشربت لي داك الماء تاع البصل وتملحت لي غاية مع هذاك الملح. هي دوك كامل هذاك اللي لصقت من تحت نطلعها هكا بالملعقه كما راكم تشوفوا ونخليها هكا الخر. دوك نزيد لها باقي المكونات، وتاني ما تغفلوش عليها هاد البطاطا البيضاء، خلوها même pas 5 دقائق ولا. هنايا عندي 2 كيسان كبار تاع الحليب كما راكم تشوفوا، نتوما تقدروا ديروا لبن، تقدروا ديروا رايب، تقدروا ديروا crème fraîche ولا اي حاجة. هنا عندي جبن مثلثات 3. تاني تقصيها كيما هكا اطراف صغيرة. انت ولا عندك فرماج هذاك تاع 7000 تقدري ديريه تاني فرماج تاع البيدو. انت كل وحده والطريقة تاعها كيش دير اي فرماج متوفر عندك في الدار. هيا تاني ديريه هنايا. واللي عندها fromage râpé كي طيب البطاطا ترش عليها ترابي فوقها الفرماج. ولك الاختيار. قدي هاد البطاطا توجديها للاطفال تاعك اللي عندها اطفال صغار، اطفال صغار هكا يا les bébés ولا ياكلوا البطاطا، دير لهم هذا الطريقة هكا وتعطيها لهم، راح تجيهم بنينه ومفيدة جدا للصحة تاعهم. هنا نزيد هذيك نصف ملعقة تاع معدنوس وكرافس كنت معدلته من قبل، ما تكتروش بزاف. وندير هذاك نص كاس تاع الماء ولا كاس تاع الماء. هيا هنايا دوك ما نزيد لها ولا اضافات. دوك غادي نبلع عليها، نخليها واحد 10 دقائق ولا، ونحل عليها الكوكوط تاعي ونقدمها لكم في طبق التقديم. ان شاء الله تشوفوها يا ربي وتعجبكم. خليوا لي في les commentaires لا عجبتكم ولا لا. وثاني من بعد نولي لكم ان شاء الله نوريها لكم في طبق التقديم. هنا البنات بعد ما طابت لي البطاطا تاعي راني زينتها لكم بشوية قزبر كما تشوفوا، وقلت لكم اللي عندها fromage râpé تقدر ترابي فوقها شوية للبنه. هذا هي البطاطا بالفرماج والاخر الفرماج والحليب اللي جربتها جات بزاف بنينه. وهذاك la sauce تاعها راه شوية من تحت ما يبانش مليح. l'essentiel جات بنينه بنينه بزاف بزاف. ان شاء الله تعجبكم ونقول لكم السلام عليكم، تهلاو في رواحكم.